جايز، أنا اليوم قررت إني أروح أمشي على بلدتنا زوطر. هون هاي البركة على زوطر. بتمنى تشاركوني باللايك والشير والسبسكرايب. يلا نبلش. فأنا هلأ ماشي. أوصل على مطرح كلها هناك بتكون طبيعة. هيك هون الناس عم بتقيم عيلة، بيقولولي يعني تعليق، يعني بصيروا يقيموا مثلا عيلة الأرض اللبنانية بيعرفوها، بيقولولها عيلة. خدي بس زيتون حوالي. المطرح كلها طبيعة، بيقولولها خلط العراة. أنا هلأ ماشي هيك هون الطبيعة. وهلأ أحلى منظر عنا بزوطر منظر القمح لعنا إياه بيكون مزروع. هو منظر قمح كتير حلو بيكون. هلأ فرجيكم عليه. فتخيلوا المفاجأة. القمح نحنا عنا مزرعه ما بعرف مين بحطوه يعني بالأكل يمكن، أو هني بيعملوا عليه بيقولوله قلبة. هيك بيكون بالقلبة بتصير بيستعملوها مثل سميد وهيك. هلا فرجيكم على هن بعدنا هلا صغار، بعدنا اول موسمهم بالزراعة. يلا هنا صرت توصل هنا فرجيكم عليه. وانا اختي فاتحة قناة اسمها فاطمة عز الدين، كمان هيك انه منظر الطبيعة والمشي وهيك. هيا لك انا منظر. هيدا هو منظر قمح، بقرب وفرجيكم عليه اوضح. بس يعني مش شوك. هيك المناظر. اذا عجبكم هودي حطولي بالتعليقات. انا هين هلا ماشي. هلا انا بيتي هلا بعيد، انا بعجز كثير عن بيتي. كرمال مشيت الساعة 7، بعيد انا هلا كثير عن بيتي. اهلا. انا هلا مرق انا عن الناس من الضيعة سلموا علي، قلت لهم اهلا. انا عمي عنده مزرعة بقر، 4 بقر ودجاج الكلاب. بكرة فيديو تاني بفرجيكم عليهم هيا فوق. بيوم تاني فرجيكم عليها بفيديو تاني. اذا حبيتوا فرجيكم عليها اكتبوا لي بالتعليقات. هو منظر القمح عنا بزوطر. اخذت صورة سيلفي. يا هلا انا هيني طالع هلا حد البيت طالع، بس انا مش حروح دغري على البيت. فرجيكم الزيتون كيف بيكون هو صغير كيف بيكبر. مثلا مثل هو كيف بيكون صغار. فرجيكم علي هون كتير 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 كبار بالعمر، يعني كتير كبار. مثلا بس النسا يعني عمرهم شي 75 سنة تقريبا. هيك صاحبنا الآن نزل قبل ما نبلش تصوير سألته قد ايه عمرهم، قالش 75 سنة. يعني كبار كتير. كان هو عم يشتغل هو عم يظبط الأرض. قمت أنا سألته هياها، بس بعدها بتحمل. هون قريب أنا إلي في زيتونة جدة، هني تحت بس بعاد. فيديو تاني بحاول انزل فرجيكم عليهم كرمال كتير كتير بعاد. هيدي ورقة الكينا، بيقولوله شجرة كينا. اكتر شي بيكون هن على النهر. هون في حدي مثلا مثل الخزان في قلبه ضفادع، عم تسمعوا الصوت. هيا الخزان.
انا هنا طالع على بيت، طالع على البيت قاعد ارتاح شوي كرمالي هلكت. الساعة 7 الصبح، هلا صارت شي 10، بس قاعد ارتاح شوي برجع بكفي. يلا حوقف الفيديو ارتاح برجع لكم. انا هلا ارتحت، ارتحت الحمد لله، كني هلكت كتير. يا هلا طالع على البيت. لكن عنا نحنا بزوطة الغربية بلبنان، لكن نحنا عنا كيف بيكون يعني الطبيعة. هي الطبيعة هيك بتكون عنا. هي نحنا زوطر، هي مش مدينة، بلدة هي، بس بلدة كتير حلوة. اذا حدا بيجي بزورها كتير حينعجب فيها لانها كتير حلوة. هلا حقعد هون وفرجيكم على الطبيعة كيف بتكون عنا بزوطر. مثلا كنا عم نظبط بأراضي، لما قلتلكن اني كان مثلا لما سألتهم كان عم يظبط هيك، كان عم يظبط هون بالجراف هيك الصخور، عم يظبط فوق بكده ولا بالجراف مبينين. هنا قاعد شوي هزة يكون حدي قاعد لك انا من قاعد البيوت فوق ونحن انا لكن قاعد يعني بيوت ما فيها حدا. حزوم لكم يا فوق فرجيكم. ما عم يتزوم عندي، ما بعرف ليش ما عم يزوم. انا على الايباد عم صور مش على التليفون، تليفوني بالبيت عم صور على الايباد. هلا بنشره على اليوتيوب، اذا بتحبوني شاركوني باللايك والشير سبسكرايب. راح فرجوكن على الخزان اللي عندي، مش الا هو حدا من الضيعة بس هو قرابتي. فرجوكن عليه الخزان. انا هلا وانا عم روح بقلب الحقلة هي خزان. فرجوكن على مي القدب مجمع مي، هي مجمع مي هيك الوسخ بقلبه. اني قبل كنت اجي مع عمي بس الحر على البار، كان عم يرعاهم هون بالحقل الكبير. ان شاء الله بفيديو تاني اذا بدكن روح افرجيكم على البقرات وهيك اكتبولي بالتعليقات. يلا انا هلا طالع على البيت. انا هلا طالع. انت عم تشوف هيدا السيارة شو عم تعمل. انا هلا طالع. هلا انا فرجيتكم على هديك القمح هيك كيف بيكون هو صغير، هيك كيف بيكون. حبرجيكم اول بعدهم زارعينه 5 ايام بفرجيكم كيف صاروا. هودي مثل تحت تقريبا عمرنا فرجيكم هون قبل بالفيديو. هلا حفرجيكم الان حول مزارعينه كيف بيكون. يعني هلا طالع فرجيكم كيف بيكون. هي هودي القمح اول بعد ما زرعون هيك بعدهم قد صغار. يا انا هلا طالع على البيت. يلا بوصل على البيت وبرجع لكم كرمال تعبت. فانا هلا وصلت على بيتها هي وراي. انا هلا هخلص كرمال هلكت معش في بالطلعة كانت قوية. بتمنى تشاركوني باللايك والشير وسبسكرايب. يلا باي.